السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على هذا الفيديو الرابع ديال لا مونوهيبريديزم اللي غادي نهضروا ان شاء الله اون فا ايتوديي لو كا ديال لي جين ليتو ولا ان جين ليتال. دونك غادي نبداو بلو كروازمون ومن بعد غادي تفهموا هذا لو كا ديال المميتة. دونك اون فا كروازي باغ اكزومبل ان بارون ولا عنده le génotype TT, T majuscule, donc ce qui, le T qui domine le T en minuscule, c'est récessif, donc le T majuscule c'est dominant et le T minuscule c'est récessif. Donc il va nous donner une descendance F1 qui est hétérozygote. دونك غادي تاخد من هنا ان غاميت، حيت هادو غادي يعطونا 100% في لي غاميت 100% دي ماجيسكول. نختارو باغ اكزومبل ان كاركتير كولور ولا شي حاجه. المهم من بعد غادي ندير معاكم ان اكزرسيس وتشوف، ومن غادي ياخد الغاميت دي مينوسكول. ابخي غادي نديرو كروازمون ديال F1 مع F1. on va croiser F1 avec F1. Donc, il va nous donner une descendance. Avant, il va nous donner des gamètes 50% ou bien un demi de T majuscule et 50% de T minuscule. La même chose pour ce F1. Donc, on va élaborer un échiquier. دونك لي شيكي هكا غادي يعطينا دونك لي غاميت هنا هادو باغ اكزومبل غنحطوهم هنا ولا هنا بحال لا ميم شوز، وهادو غنحطوهم باغ اكزومبل هنايا. دونك غنديرو لو كروازمون ديالنا لا فيكونداسيون توقع غادي يعطينا 1 sur 4 تي ماجيسكول سي لو فينوتيب تي. هنايا لا ميم شوز لو فينوتيب تي 1 sur 4 ولا 25% دو فينوتيب تي اي لا ميم شوز هنايا. غير هو في الموريتا المميتة غادي هذا غادي ملي كيكون عندنا لو جين كي دومينو كيكون اوموزيغوت يعني عنده دوبل، يعني لاليل ولا لو كاركتير نفسه. باغ اكزومبل هنا عندنا كيكونوا اومولوج يعني نفسهم. تي باغ اكزومبل الا كان هنا نوار غيكون نوار الا كان دومينو نوار بارابور لشي كولور اخرى. دونك الا كان نوار هنا ونوار هنا دونك هادي ما كتعيش كتموت. غنشوف واحد ليكزارسيس باش تفهموا مزيان. دونك تبعوا معايا. عندنا باغ اكزومبل دي بارون كي يون لو كاركتير كولور نوار مع دي بارون حتى هما، يعني باغ اكزومبل هنا بير وهنايا اون مير عندهم نوار ياك. عطاونا اون ديسوندونس F1 240 جينوتيب نوار et 120 جينوتيب بلونش باغ اكزومبل. هذا بلونش جديد ياك. دونك هنا غادي نديرو اون انتربريتاسيون اللي مبدله شويه على ديك لا دومينونس كومبليت، حيت في لا دومينونس كومبليت كيكون عندنا 100% ديال واحد لو فينوتيب. هنا لا، هنا راكم تشوفوا لي دوني اللي عطاونا ياك. ها لانتربريتاسيون شنو كتقول؟ لا ديسوندونس F1 hétérogène راكم تشوفوا. ها هو عندنا بي ان نوار باردون، عندنا هنايا نوار وهنا بلونش ياك. دونك hétérogène ماشي homogène، غير متجانسة. دونك لي بارون سون هيبريد هوجانا. ها هما كتشوفوا. دونك عرفنا باللي لي بارون غادي يكونوا هيبريد ماشي homogène، ماشي دو ليني بيغ بليتو، ما عندهمش سلالة نقية، دونك سلالة هجينة. دونك هنا ما عندناش لا بروميير لوا، ما تحققناش لا بروميير لوا دو مانديل. لا دوزيام دي شوز شنو لي ديتيكتينا؟ on a observé l'apparition de phénotypes couleur blanche à partir de croisement des parents. هنايا ما عندناش في لو جينوتيب، في لو فينوتيب بليتو كنشوفو غير نوار، ولكن ملي عطانا بلونش هنا غادي نقولوا بلي لو جينوتيب ديال هاد لي زيبريد راه il contient un caractère de la couleur blanche qui est récessif. حيت هنا كيبان لنا لو فينوتيب نوار، دونك يكون معاه حيت ابغيد يكون معاه واحد
le chromotide ولا اللي هو qui porte la couleur blanche. Donc فين وصلنا؟ دونك غنقولوا لو caractère blanche est récessif et le caractère de couleur noire est dominant. هنا درنا l'interprétation. ضروري l'interprétation كتبعها l'interprétation chromosomique باش نشوفوا هذاك الشيء واش confirme les résultats ديالنا ولا il affirme les résultats ديالنا. l'interprétation chromosomique مهم. نورمالمون كيما قلت لكم كنبداو فينوتيب جينوتيب لي غاميت والجينوتيب ديال لي ديسوندون ولي phénotype ديال لي ديسوندون. دونك هنايا غادي اون فا كروازي اف 1 كما درنا في مع اف 1 ياك. il va nous donner des gamètes. هادي غادي تعطينا 50% ديال هاد نوار بهاد لو كارت وتعطينا 50% بلونش. هنا نوار 50% لا ميم شوز. دونك غنديرو هاد لي شيكي. دونك غادي صافي كيما كنديرو واحد على جوج ان في واحد على جوج تعطينا ان سور 4 ونمشيو غاديين. دونك هنا عطاتنا 25% ولا ان سور 4 ديال ان نوار. هنا نوار هنا نوار وهنايا بلونش. دونك الا جينا نحسبو نلقاو 3 سور 4 حيت هادي زائد هادي زائد هادي ديال لو فينوتيب ان نوار و ان سور 4 ديال لو فينوتيب بلونش. ياك متفقين حتى لهنا؟ من بعد كما قلنا هاهي 3 سور 4 نوار و 1 سور 4 بلونش. من بعد حنا غادي نمشيو نشوفوا داكشي واش كيتناسب لنا. حنا واش عطاونا في لي دوني؟ ها هما واش قالوا لنا 240 نوار و 120 بلونش. غادي نمشيو كيف ما قلت لكم كنديروا باش نعرفوا لو بورسونتاج كنديروا 240 على لو توتال حيت 240 بلس 120 هو لي توتال ديال دوك لي ديسوندون اللي عندنا. عطاتنا 360 فوا 100 هي 66% اللي هي 2 سور 3 يعني جوج على 3 بور لو فينوتيب نوار. هنا لا ميم شوز بالنسبه لي بلونش عطاتنا 1 على 3 وحنا ما عندناش. حنا عندنا في ملي درنا لي شيكي ديالنا ودرنا لو كروازمون وعندنا لا فيكونداسيون عندنا 3 سور 4 وهنا كنلقاو ديال النوار وهنا كنلقاو 2 سور 3. دونك شنو غادي نقولوا؟ الوغ لي دوني théorique affirme les données expérimentaux. يعني ne concorde pas يعني ما كيتوافقوش ياك. دونك جو في éliminer le génotype NN. ما كيعيشوش هادو اللي كيكون عندهم هادو ما كيعيشوش. اللي كيكون عندهم لوموزيغوت ديال كيكون عندهم لاليل كي دومين وكيكونوا اوموزيغوت ما كيعيشوش. دونك صافي ملي كنقول جو في اليميني هذاك لو جينوتيب وما نقدرش ناليميني الاخرين حيت هاد القاعده كتقول لي هكا. دونك كنقولوا il faut admettre que les individus homozygotes pour l'allèle N noir ne sont pas viables. l'étal entraîne la mort. دونك هذاك ما كيعيشوش. دونك هذاك كيسبب لهم الموت. l'allèle responsable de la couleur noire est létal à l'état homozygote. دونك هذاك l'allèle responsable ديال la couleur noire هذا في l'état اللي كيكون فيه homozygote ماشي هيتيروزيغوت. اوموزيغوت يعني انا هنا وانا هنا ماشي ان كبيره هنا وان صغيره. ان كبيره هنا وان كبيره كيكون في الحاله ديال لوموزيغوت ليطال يعني كيؤدي للموت.